يا مريم بس الورد. طب خدي اكلش ده ليه كده؟ معلش فاصل للاسف. خدي يا مريم. استني اوعى اكل. استني هو بيشمش من الاول. بصي انا لو اكل بايديه. الله ده بياكل الورده. طب دور على ورده تانية يا ماري بسرعه. ماشي خد خد. انا ما اعرفش بس ان جاب بياكل ورد. خد ماري انا اكله. هو مش عايز تدلي ليه؟ انا اكله ده. انا اكله مش عايز تدلي. بياكل ماري من الورد. بص يا ماري لينا خد انت وردة. انا اكله. انا اكله. شايفين يا اصحابنا؟ بصوا لا مش عاجبه الورد ده. كان بياكل الورد التاني. تيجي معايا شجر يا مال. وخلي لك الصيدلي اهو. بص بص بيشرب ازاي. الله ده يمسكه بايده. هاتوا هاتوا. خد يا مريم اكلي تاني. اكلي تاني. يلا يا روما بسرعه. انا عايز اكله. بصوا احنا النهارده بنحكيش قصه. احنا جينا في الواقع اهو في جنينه الحيوانات نفسها. يا رب بس كل ما بتصير مننا. بص يا مريم باكل لب. اديله لب. خد خد. هو معجب بيك انت بس يا مريم. معجب بيا انا بس. الله بصي بصي مش خايف منك. يا خلاص يا بص مسكها بايده وبيقشر اللب. ده بيقشر اللب. ايه ده ايه ده؟ يا سبحان الله يا رب. قشرها اهو. ايه ده بقى؟ ايه ده ايه ده؟ بيقشرها ما بياكلهاش كده. وعايز من مريم بس مش عايز من حد تاني. خد يا مريم. ايه؟ مش خايف منك خالص. إيه؟ بيحبك. استني يا لينا هو حابب مريم بس. يلا يا مريم بسرعة. اه بص هياخد من مريم. ادينا مريم قربان عليه. قرب يا مريم. مفيش فيش ماشي بس ما بيأذيكيش. اديله بسرعة حرام. يلا يا لينا. شايفين يا اصحابنا اول مرة اشوف اللي هو بيقشر اللعبة. بحسهم ياكلوا كده. خد مش عايزين لب ابيض. عايز لب سوري. سوري اهو. سوري. لا ده سوبر. اديله كده لب سوري. طب خد واحده سوبر كده. كان اللب الابيض بقشره ما قشروش. شايفين يا اصحابنا بيقشروا اهو. بيقشر اللب الابيض كمان. بصي بصي يا مريم قوي. شايفين يا اصحابنا بيقشر اللب ازاي؟ خد بس. او بتهيألي يا مريم بتاكلي اللب بقشره صح؟ ايه؟ انت بتاكلي بقشره ساعات. بصي هو بقى بيقشرك ازاي بيقشره ازاي؟ بس يلا نروح نورا اصحابنا بيت تاني. ما تنسوش بقى الاشتراك واللايك. ماشي بنحبكم كتير. بصي لولو. لاس لاس بصي هنا. انت بتعمل ايه؟ تعالى هنا. يا مطلع ده بياكل. بص بص يا مريم بص. سايبنا بياكلوا ورد. بصي هاتي بابا ورد تبعك. بيقشر. بصي شايفين يا اصحابنا بيقشر ازاي؟ بصوا بابا انت بتجيبها من انهي حته الورد؟ احنا هنجيلكم كل اسبوع هنا بس زودوا لنا الاشتراكات وهنيجي كتير هنا. شايفين يا اصحابنا؟